السلام عليكم، صباحكم بالخير خاوتي. اليوم رانا salle des fêtes خيمة، ربي هاني ان شاء الله اختنا العروس. اليوم عشانا خفيف ظريف كي العادة. صباح الخير، صباح النور، صباح النور. قلنا salle des fêtes حريم السلطان الخيمة، ربي هاني ان شاء الله اختنا العروس. عشان اليوم خفيف ظريف. صباح الخير خوتي، صباح النور، صباح الورد. هي طلعوا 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 طلعوا. صباح النور. امين علي برو خويا ربي يحفظك. ارزقي باليط ناس بجاية، ربي يحفظكم خوتي. دالاس بالاس خويا حبيبي. كنا اليوم ان شاء الله رانا salle des fêtes الخيمة، عشان اليوم خفيف ظريف. امين علي برو خويا ربي يحفظك، ربي يقدرنا ان شاء الله. ربي يحفظك خويا.